السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم ناز ومقطع جديد. مقطعنا اليوم غريب مرة، جاني من أحد المتابعين كاتب لي فيه: تحياتي لك يا ناز، هذا فيديو فيه لقطتين راح تعجبك. اللقطة الأولى غزال أنقذوه من الغرق ومجموعة طيور يطيرون بطريقة مرة عجيبة، أتوقع أول مرة تتصور وتشرح بهذه الطريقة. شوف الفيديو وعطنا ردة فعلك عليه. متابعك باسم. شكرا يا باسم. بشوف المقطع مع بعض، لكن زي ما أقول لكم دائما إذا مو مشتركين اشتركوا تحت، فعلوا جرس التنبيهات خليكم معنا، خلونا نوصل 12 مليون بأقرب وقت. ولا نطول في المقدمة ويلا خلينا نبدأ في المقطع. أوكي. أولا سبحان الله، شلون كذا؟ شوف أنا عارف إنه يطيرون بمجموعات مع بعض، لكن ليه كذا قريب مرة من البحر وعلى 3 مجموعات؟ سبحان الله. أوكي، دمجوا مع بعض ولا؟ وشلون عارفين؟ يعني أنا بدي أعرف شلون عارفين وين يروحون كلهم مع بعض؟ يعني اتجاه هذا، الاتجاه هذا، الاتجاه هذا. شيء عجيب والله. اوكي، هذا واحد يوتيوبر سوى اغلى مويه مكربنه بالعالم. خلينا نشوف. اوكي، اخذ الماس وحرقها جوا المويه لين ما صارت كربون، واخذ الكربون وحوله الى المويه. شوفوا، 1600 دولار لقارورة المويه هذه الحالة، لانها كربون من الالماس. الكربون هو طبعا الغازيات، ماء غازيه. Exactly like soda water. يقول طعمها مثل الماء الغازي، يعني ما يفرق. اوكي. اوبا يا والله بشيله. اوكي، هذا واحد تلاقى مع نفس السيارة بنفس الوقت، بينهم دقائق صدفة يعني. اوكي. اوبا صدم هذا صدم اللي قدامه. لا، بيصدمه مرة ثانية. لا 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 يا خبي. اخ يا الدلاخة. اوكي. شي خافت من اللعبة. اللعبة تقلدها، بس الأطفال يا أخي يصدقون بسرعة، يعني أي شيء قدامهم يصدقون، يحسبونه صدق. اللعبة دي قاعد تتكلم. أوكي، ناسا توها أطلقت مقطع تبين فيه وهم يهبطون على المريخ. تخيل، شوف الهبوط. سبحان الله، شوف كيف. هذا المريخ ترى. اوكي، اهلين المنظر. طبعا هذا اكيد استخدام الكاميرا الطائره دي، نسيت اسمها، الدرون. اوكي، هذا بيوريك كيف المجموعه الشمسيه حقتنا قاعده تتحرك في الفضاء. هذه الشمس وهذه الكره اللي جنبها، الكره الارضيه، المريخ، بلوتو، كلها جنبهم. يعني الشمس قاعده تمشي وحنا قاعدين نلحقها بدوران. أجل معناته هذا تفسير آية والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. صدق الله العظيم. يعني سبحان الله من جد إنه هذه الشمس قاعدة تمشي إلى مكان. سبحان الله. أوكي، إذا أخذت بطاطا وحطيتها في نص ماء زي كذا وثبت نصها برا ونصها جوا، ينبت فيها. أوكي، والله توني أدري لازم النص يكون متبلل والنص الثاني مكشوف للأكسجين. سبحان الله. اوكي، القطوة عجبت اللعبة دي. اوكي، هذا الموس، بيبي موس، الموس الطفل، نوع من الحيوانات انقذوه من الغرق. هذا هو، تشوفونه؟ هذا هو الصغير، انقذوه. والله ليش الام ما قدرت تنقذه؟ هذا الغريب. واضح انه بردان بعد يا عمري. اوكي، بيروح عند امه الحين. ايش؟ عض على اذنها. ايش حسهم في ذولا؟ اوكي، هذا واحد هو صايد لشيء من البحر وشيء غريب مره. هذا حبر شكله. اوكي، اللي بعده. والله مخيف ذا.
ما يخافون يلتفت كذا يعض يدهم ولا شيء؟ اوكي، هذه المدرسة حبت انها تسوي انه تخلي الاونلاين، التدريس الاونلاين مفيد اكثر او ممتع اكثر. سوت فصلها مثل البث، مثل بث تويتش. تعرفون تويتش؟ كل الناس يتابعون بتويتش، فسوت التدريس اونلاين عن طريق التويتش حقها. And let us see if we have our wonderful students here. Is KDL here? Oh, I see you in the chat. Thank you for coming. We are now اوكي، 20 طالب من الطلاب من ال 30 طالب كلهم حضروا. I'll be music theory today. I hope you guys were taking your notes because we are now going to do a quiz. والله شيء غريب صراحة. اوكي هذا القطو. اوكي هذا واحد حصل طريقة كيف يخلي كاميرته كأنها مكسورة عشان يعفونه من اللي يستخدم الكاميرا اثناء الدراسة. اوكي، جاب ورق وبعدين اها كذا يبين كأنها خربانة. اوكي والله فكرة، بس لا تستخدمونها يعني لو سمحتوا. اوكي اللي بعده. هذا طاح وقاعد يتزحلق، انقذوه. طيب اوكي هذا سيكل فيه طريقة غريبة في انه يمديك تقفله عشان ما ينسرق بطريقة مرة غريبة. اوكي بعدين والله غريب. طيب كيف تفكه بعدين؟ يمكن اي احد يقدر يفك. المفتاح هنا. والله عجيب. ايش صايرين؟ قطار. اي السايق حق التريلا هذه تشوفونه هناك بعيد، الحمد لله ما جاء شيء، لكن القطار صدم بالامتعه اللي موجوده جوا الشاحنه، فالحمد لله ما حد صار له شيء والكل سلم. اوكي الاغراض اللي جوا كلها راحت فيها. مستكن هذا على الاخير. سبحان الله. ايوه ايش الحركه ذي؟ يسوي حركات بالفم حقه، والله فم كبير مره. اوكي كذا يكون وصلنا نهايه المقطع. ان شاء الله مقطع اليوم عجبكم، نشوفكم المقاطع الجايه ان شاء الله كل يوم الساعه 9 بالليل مقطع جديد. خليكم موجودين جاهزين، مشتركين مو مشتركين. يلا السلام عليكم.